والله ان شاء الله المباراة الاخيرة تعرف هي صارت على الصعود، لكن الحمد لله والشكر فريقنا شوط اول كان ممتاز، قدم اداء طيب، يعني قدرنا انه نوصل اكثر من مرة للهدف. تعرف المجهود البدني وخصوصا مباراة ورا مباراة، يوم ورا يوم، بهاي الاعمار اكيد يصير اكو جهد، لكن الحمد لله والشكر لاعبينا قدموا عليهم، ان شاء الله الصعود يكون المباراة الاخيرة. الحمد لله والشكر، مثل ما تعرف اليوم قدمنا مباراة جيدة، خصوصا الشوط الاول. مثل ما شفت انه كانت عنده ضربه جزاء صحيحه الشوط الاول كرار، يعني 100%، يعني ما بيها اي شيء. حتى الشوط الثاني ممكن ضربه جزاء الى كابتن يونس، والحمد لله والشكر. بطوله مثل ما تعرفون هي صح انه حبيه وممكن يعني اول مرة تصير، بس صراحة بدينا نحس بالتنافس، يعني بدينا كل الفرق تتنافس مع بعض، والحمد لله والشكر. ان شاء الله باكر مباراتنا مع السعودية ممكن نعوض. اليوم احنا تعادلنا، يعني كنا الافضل مثل ما شفت المباراة، يعني ان شاء الله انه بس ما يعيقنا هو الاجهاد. تعرف انت انا لاعبين كبار بالعمر، ومباراة يعني مشكلتها انه يوم يوم، يعني يوم بعد يوم، هاي مشكلة جاي نعاني من عندها، جاي يعني عندنا لاعبين ما جاي اي ارهاق، وحتى اصابات صار عندي شيء يعني شد فيها بالعضلات اللا ارادية اللي ممكن مثلا نقدر نسيطر عليه. ان شاء الله مباراة السعودية نعوض، ان شاء الله نتاهل للدور الثاني.